بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها نعمة. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حياة النار. مرحبا بكم في هذا اللقاء الطيب. الحقيقة النهارده إن شاء الله هنتكلم في المواضيع الجميلة التي تحبب الإنسان في الله سبحانه وتعالى. لأن الحقيقة علاقة الإنسان بالخالق سبحانه وتعالى تحتاج إلى أن تكون علاقة محبة حتى يستطيع الإنسان أن هو يفعل الطاعات والعبادات وما أمره الله سبحانه وتعالى به بسهولة ويسر، بل بتلذذ، ما نتحولش العبادة إلى عبء ثقيل على النفس. الإنسان لازم يعمله وحاسس أنه هو مكلف أنه لازم يعمله. فإذا علم الإنسان فضل الله سبحانه عليه وإحسان الله إليه استطاع أن هو يربط الأمر ده في إطاره الصحيح. الحقيقة هنتكلم عن آية في القرآن العلماء قالوا إن فيها 100 تفسير. كثر ما الآية دي آية عظيمة، قالوا لو قيل أن فيها 100 تفسير لصدق من قال هذا. الآية دي هي قول الله تعالى: هل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟ هل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟ السورة التي وردت فيها هذه الآية هي سورة الرحمن، والآية دي جاءت بعد أن سرد الله سبحانه وتعالى صفات الجنة: ولمن خاف مقام ربه جنتان ذوات أفنان فيهما عينان تجريان. بعد أن ذكر صفات الجنة قال في الآخر: هل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟ تفسير قال العلماء إن الإحسان المقصود به الأولاني هو شهادة العبد بالتوحيد، والإحسان الثاني المقصود به دخول الجنة، وكأن ثمن دخول الجنة هو أن الإنسان يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وفي نفس الوقت يستقيم على أمر الله، وبالتالي يقابل بالإحسان من الله سبحانه وتعالى وهو الجنة. لكن في ناس قالوا لا، ما ينفعش نقول الإحسان من الله والإحسان من العبد، لأن الفارق شاسع بين الاثنين. أما أقول أنا مثلا كعبد أحسنت وربنا سبحانه أحسن إليه، في فرق شاسع، فلازم نقارن بين الإحسان من الله والإحسان من العبد عشان نعرف هل ينفع ان احنا نقول إحسان وإحسان، ولا ده على سبيل التودد والتلطف من الله سبحانه وتعالى. فرق شاسع بين الاثنين، فهنقارن وبعدين هنشوف الإحسان اللي ربنا سبحانه أنعم به علينا، ازاي احنا نرد هذا الجميل وازاي نشكر هذه النعمة، لأن إذا لم نشكر هذه النعمة ستزول نعمة الإحسان إلينا. طيب، في 5 فوارق أساسية بين إحسان الله إلى العبد وإحسان العبد، مش هنقول بقى إحسان العبد إلى الله، إن الله سبحانه لا يحسن عليه من أحد، بس هو في الآية زي ما قلنا كده على سبيل التودد، إن ربنا سبحانه سمى العمل الصالح للعبد سماه إحسان، إنما هو الله لا يحتاج إلى أي من عبادة أي واحد مننا. ال5 فوارق دول، أول فارق فيهم هو ابتداء الله بالإحسان. الله بدأ الإحسان إلينا وإحنا لسه ما اتخلقناش أساسا. أول حاجة أحسن إلينا بنعمة الخلق من العدم، فقال: وقد خلقتك من قبل ولم تك شيء. وبعدين أنعم علينا وأحسن إلينا بأن نفخ فينا من روحه، وبعدين أنعم علينا بأن كرم البشر على سائر المخلوقات فأسجد لهم الملائكة، حتى الملائكة اللي هي لا تعصي الله سبحانه وتعالى ما أمرها، معصومة ما بتخطئش، أسجد الله هذه الملائكة سيدنا آدم عليه السلام. يبقى ابتداء الله بالإحسان لينا إن هو رفعنا فوق مقام الملائكة. ابتدأنا بالإحسان، ابتداء بالإحسان ده إن هو جعلنا أعلى مقاما واختصنا بأن نكون من البشر. فمثل ربنا سبحانه يخلق أي واحد فينا مثلا دابة من الدواب أو حشرة من الحشرات، إن ربنا كرمنا وجعلنا بني آدم. سورة الإسراء ربنا امتن على الناس ب5 نعم في آية واحدة: ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. وهذا من التكريم، ده من ابتداء الله سبحانه الإحسان، ابتداءه الإحسان لخلقه. يبقى أول حاجة في فرق بين إحسان ربنا سبحانه وإحسان العبد هو أن الله هو الذي ابتدأ بالإحسان. طب الإحسان في الأكل والشرب والملابس والعقل بس؟ لا، أعلى إحسان هو أن أنعم الله علينا بنعمة الإيمان، لأن الواحد لو كان منعم عليه أقصى نعم دنيوية ومتاع وبعدين دخل النار في الآخر، هيستفيد إيه؟ واحد عاش 80 سنة ولا 100 سنة في أقصى درجات النعم، واحد دخل النار، هل دي نعمة؟ لا. عشان كده النبي صلى الله عليه وسلم لما ربنا امتن عليه
وذكره بنعمته وهو قرب موته. قال اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. ربنا سبحانه امتن على النبي صلى الله عليه وسلم بهذا. وكان النبي صلى الله عليه وسلم في أشد درجات الفقر، كان لا يوقد في يده نار 3 شهور، وكان يأكل ما يسمى بالدقل. الدقل ده يعني رديء التمر. مثلا الرسول صلى الله عليه وسلم ما كانش لا بياكل عيش مخبوز ولا. ومع هذا ربنا سبحانه يقول له ايه؟ أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي. يعني النعمة اللي جات لك يا محمد صلى الله عليه وسلم نعمة كاملة تامة. نعمة ايه بقى؟ فلوس؟ لا، نعمة الإيمان، نعمة الإسلام. وبالتالي ابتداء ربنا لنا بالإحسان هو جعلنا مسلمين. وكان ممكن نعيش مسلمين، كان ممكن نتولد في أمريكا ولا في البرازيل، لأن احنا أصلا عشان نتحول الإسلام كانت تبقى مشكلة. تدخل في صراع بقى وتدرس بقى في الديانات وتدرس وتقارن وتوصل للحقيقة ما توصلش. هيبقى قرار مصيري ان الواحد يترك الدين ده ويغير الدين ده، حاجة مش سهلة خالص. ربنا أنعم علينا احنا من خمس البشرية اللي هم اتولدوا مسلمين، وهذه نعمة عظيمة من الله سبحانه وتعالى. يبقى ابتداء ربنا بالإحسان هذه أول فارقة بين الإحسان مع العبد وإحسان ربنا سبحانه وتعالى. العلامة الثانية أو الفارقة الثانية بين إحسان الله وإحسان العبد هو استمرارية إحسان ربنا سبحانه وتعالى. الاستمرارية يعني إيه؟ يعني إحسان الله للعباد لا يتوقف لحظة. يقول الله سبحانه في القرآن: ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه. السماء ربنا سبحانه وتعالى تعالى الله عن ذلك لو غفل عن السماء لحظة واحدة لنزلت على الأرض، سحقت البشرية، موتت كل مظاهر الحياة. السبب الثالث هي قالوا كثرة الإحسان. ربنا في القرآن يقول: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. الطبيعي لما تقال نعمة الله ربنا يقول لنا: وإن تعدوا نعم الله. النعمة تتعد. طب النعمة الواحدة ازاي نعد نعمة واحدة؟ قالوا العلماء لأن النعمة الواحدة فيها نعم كثيرة جدا. البصر مثلا، العين دي فيها كم خلية؟ المخ في مليارات الخلايا. ممكن جزء بس من المخ يتأثر يصاب الإنسان بالشلل، فحتى المخ ده في كم مليار خلية. فالنعمة الواحدة فيها نعم كثيرة جدا. مش هتقول بس النعم أو كثرة الإحسان، حتى حاجة احنا بنشوفها إن هي نقم. مصيبة مثلا أو مشكلة مثلا تقع للإنسان، واحد مثلا ابنه يموت، مراته مثلا تموت، يجي له مثلا مرض خطير. ظاهر الأمر إيه؟ إنه مصيبة. طيب هل هو مصيبة فعلا؟ مصيبة، بس ربنا سبحانه وتعالى جعل في باطن هذه المصيبة نعمة. قال الله سبحانه وتعالى في القرآن: إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. حتى المصيبة نفسها ممكن تبقى نعم. الفرق الرابع في الإحسان بين الله سبحانه وتعالى وإحسان الله وإحسان العبد هو أن الله يستمر في إحسانه وإن استمرنا نحن في الإساءة. مع ربنا سبحانه وتعالى اللي بيحصل إيه؟ كل ما ربنا يدي نعم غالبا أكثر الناس مش بينسى بقى ان هو يشكر بس ربنا سبحانه وتعالى، لا، ده بيستخدم النعم دي في محاربة الله وعصيان الله سبحانه وتعالى. تبص النهارده على مثلا عن لنا حد مثلا ايه غني جدا ومسر جدا، غالبا بتلاقيه بعيد عن ربنا سبحانه وتعالى. اما تلاقيه قريب من ربنا تقول والله ده كويس، ده بيصلي مع انه ملياردير، وكأن لسه الملياردير المفروض ما يصليش. يعني اكيد ده الطبيعي بتاعنا. الطبيعي ليه؟ لان النعمة تصل. ممكن الناس بترد النعم ربنا سبحانه وتعالى بنسيانها وباستخدامها فيما يرضي الله سبحانه وتعالى، وهذا من لؤم البشر. أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما أحد أصبر على أذى سمعه من الله يدعون له الولد ثم يعافيهم ويرزقهم. يدعى أن له ولد وربنا يديله رزق وهوى وصحة وأولاد وفلوس وشغل. طب هو ربنا سبحانه وتعالى يصبر على هذا، وهي إساءة ما بعدها إساءة، افتراء وإساءة. لو الواحد مثلا تعرض لمثل هذه الإساءة، إنما ربنا سبحانه الحليم. طيب المعصية بتاعتنا هل منعت ان ربنا سبحانه يستمر في الإحسان؟ أبدا، مع إن في بعض المعاصي تصل إلى درجة كلام الحرب على الله، ومع هذا ربنا سبحانه وتعالى معيشنا ومأكلنا ومشربنا ومعطينا نعم كثيرة ويغدق علينا بهذه النعم، وهذا من إحسانه العظيم. أن الإحسان لا يتوقف وإن توالت إساءات الناس. طيب آخر حاجة في الفروق بين إحسان العبد وإحسان الله سبحانه وتعالى، أن الإحسان من العبد هو في حقيقته إحسان من الله. إزاي؟ كان ممكن ربنا يجعل الإيمان ده حاجة مكروهة إلى النفوس، وعشان
تطيع ربنا تبقى عندك مشقة ضخمة جدا. انتوا عارفين توبة بني إسرائيل طبعا كانوا ناس متعبين منذ خلقوا إلى أن ينتهوا على أيدي المؤمنين إن شاء الله. إيه اللي حصل؟ توبة بني إسرائيل كانت عاملة إزاي؟ ربنا أمرهم بالتوبة بأن يقتل بعضهم بعضا، يعني كل واحد ينام قدام أخوه يمسك السكينة ويذبحه. دي التوبة بتاعتها، توبة صعبة جدا. طب إذا مش هيعمل كده لن يتوب الله عليه، يعني هيدخل النار. احنا التوبة بتاعتنا عاملة ازاي؟ استغفر الله العظيم وتعاهد الله سبحانه وتعالى حتى لو ما نطقتش بأي كلمة. لو عهدت ربنا بينك وبين وانت ندمان وتعزم على ألا ترجع تقبل توبتك. طب ربنا رحمنا اذا ما تعملناش زي بني اسرائيل وتعمل فينا كده. ده التوبة سهلة جدا. ده مش بس كده، ده ربنا سبحانه زرع في النفس الفطرة البشرية حب الإيمان. يبقى ربنا هو الذي بدأ بالإحسان بأن زرع فينا حب الإيمان، وبالتالي يسهل علينا احنا ندخل ونتعبد الله سبحانه وتعالى. ربنا سبحانه وتعالى كان ممكن يخلق البشر والخلق ويأمرهم بعبادته لأنه هو الذي خلق وهو الذي رزق. لا، ده عارف ان احنا ناس طماعين وما نشتغلش الا في المقابل، فخلق لنا الجنة. مش بس خلق لنا الجنة، ده خلق الجنة وبعث الأنبياء وامتلأت آيات القرآن وأحاديث النبي صلى الله عليه وسلم بوصف الجنة. عشان ايه؟ عشان تشوق الناس الجنة. أخبر بالجنة وشوق إليها وبعث الأنبياء والمرسلين ليخبروا عنها. يبقى الفضل إذا من الله سبحانه وتعالى. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منا ومنكم وأن يعيننا على تغيير نفوسنا وهداية قلوبنا. اللهم استجب لنا هذا الدعاء. اللهم